ما بين لدغات القرايب والأجناب. ما قمت أفرق بين عقرب وحي، ناس تقلب ما عرفنا لها أسباب، تصبح بنية ثم تمسي بنية. أقولها من داخل القلب مصاب، واكثر ربوعي ما عليهم خفية، صارت تشتت عادة بين الأقراب، والكل يرمي صاحبه بالخطيئة. أكثر سوالفنا مشاريه وعتاب، حتى بعدنا عن حلول القضية. قل التراحم مغلقة ودون هالباب، وقل التواصل والغلا والحمية. واقع كئيب وكننا بين أقراب، كنا نعيش عصورها الجاهلية، بين التباهي والتفرد بالألقاب، صرنا نجيد نمارس العنجهية، وبيت الصخاء والجود والعز والطاب يطيب ذكره بالسنين الوفية، وبيت الجهل لو جودوا فيه الأطناب يطيح لهبة حبايب قوية. وين القلوب الصافية وين الأحباب، وين القلوب الطاهرة والبرية، وين الرفيق اللي على الظن ما خاب، وين الخوي اللي تذكر خويه، وين الرجال اللي يحلون الأنشاب، اللي لهم بالعرف روحه وجيه، قفوا ولا باقي لهم خط وكتاب، وهذه منازلهم وراهم خليه، وهذه منازلهم.